السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم أعزائي متابعين قناة الرياضيات، معي من عبد الله. وسؤال هندسة: أوجد قياس الزاوية الخضراء سيتا. معنا هنا في مثلث كما نرى أمامنا، وهذا المثلث فيه قطعة مستقيمة في الداخل عملت لي زاوية هنا 45 درجة، وهنا قسمت لي الضلع اللي في الأسفل إلى قطعتين متساويتين تماما، وفي زاوية هنا في الأعلى 15 درجة. المطلوب إيجاد قياس الزاوية الخضراء سيتا. يمكنك تثبيت الفيديو ومحاولة إيجاد الحل بنفسك. على بركة الله نبدأ مع بعض عرض الفكرة وعرض الطريقة. لكن رجاء اللي بيشوفنا لأول مرة يشترك في القناة ويفعل زر الجرس ليصله كل جديد، والباحث على أسئلة الهندسة يجدها في قوائم التشغيل في قائمة بعنوان الهندسة. نبدأ الفكرة والطريقة. في بداية الأمر هذا المثلث اللي احنا شايفينه، الجزء هذا المثلث هنا عندك زاوية 45، دي تعتبر زاوية خارجة عنه، والزاوية الخارجية بتساوي مجموع الزاويتين الباعدتين. يعني هنا 15 زائد كام يدينا ال45، أو نطرح ال45 ناقص 15 يبقى هنا الزاوية دي هتكون 30 درجة. فبالتالي قدرت أعرف إن الزاوية المجهولة دي لو كنا سميناها إكس هتطلع ب30 درجة. طيب هنا دي زاوية، كلها الزاوية دي هتكون زاوية ايه؟ مستقيمة 180 درجة. عندي منها جزء 45، يبقى لو طرحت ال 180 ناقص ال 45 هيديني هنا 135 درجة. هبتدي ان انا اصل قطعة مستقيمة هنا تساوي تماما هذه القطعة المستقيمة عشان انشأ مثلث ايه اللي احنا محددينه ده؟ مثلث متساوي الساقين. مثلث متساوي الساقين، ومعروف ان المثلث المتساوي الساقين بيكون زاويتي القاعدة متساويتان. يعني هنا 30، يبقى هنا الزاوية دي هتكون هي كمان 30 درجة. طب هنا الزاوية دي لوحد، لان ال 135 شاملة الجزء ده كاملا، هنا شاملة الجزء التاني ده اللي هنا مع الزاوية دي. طيب يبقى هنا ال30 و30 60، وطبعا زوايا المثلث كاملة بتكون 180، يبقى إذا الزاوية اللي موجودة هنا الجزء ده بس بيكون كام؟ 120 درجة. يبقى هنا الزاوية دي هنا 120، لكن كلها 135، يبقى لو طرحت ال 135 من ال 120 هتطلع الزاوية دي بتكون 15 درجة. هنا توضيح ال 180 مجموع قياسات زاوية المثلث ناقص 30 ناقص 30 التانية، يبقى إذا الجزء ده 120 درجة. وبالتالي طبعا كل دي كانت 135 ناقص ال 120 هيطلع الزاوية دي هتكون 15 درجة. هتلاحظ ان هنا دي الزاوية 15 وهنا دي الزاوية 15، افهم من كده ان الضلع ده لابد ان يساوي الضلع ده، يبقى اذا المثلث ده مثلث ماله؟ متساوي الساقين. هذا المثلث يكون متساوي الساقين. هنبتدي نوصل الضلع اللي هنا ده، نوصل الزاوية دي، هننشأ مثلث، وهيكون هذا المثلث متساوي الساقين كما نرى أمامنا. هنجد إن هنا دي الزاوية دي 15 و45 60 درجة، وطبعا دي 60، يبقى لازم التانية دي تكون زيها 60 لأنه متساوي الساقين. وطبعا مجموع قياسات زوايا المثلث بتكون كلها 180 درجة، يعني إذا الزاوية التالتة دي لابد إنها تساوي هي كمان 60 درجة. يبقى إذا المثلث هيطلع مثلث ماله؟ متساوي الأضلاع. جميع الأضلاع التلاتة هتكونوا مالهم؟ متساويين، لأن طبعا زوايا التلات زوايا بيكون 60 درجة لكل منهما. طيب هنا دي 60 ودي 30، إذا المجموع ده 90، وطبعا الزاوية كاملة بتكون مستقيمة هنا، يبقى إذا الزاوية التانية دي هتكون 90 درجة. ولو جينا نركز مع هذا المثلث الزاوية دي هتكون 90 درجة، وطبعا هذا المثلث متساوي الساقين، يبقى إذا زاويتين القاعدة مجموعهم الاتنين، الزاوية دي كاملة هنا والزاوية دي كاملة، الاتنين مع بعض يكونوا 90 درجة هما كمان. يعني إذا الزاوية اللي تحت دي 45 درجة، والاتنين دول مجموعهم 45 درجة، معلوم منها 15 درجة. يبقى إذا الزاوية سيتا بتساوي، يبقى سيتا هنا هتساوي ال45 درجة ناقص ال15 درجة، يبقى بالتالي هتساوي 30 درجة. وبكده قدرنا نثبت ان هذه الزاوية سيتا بتساوي 30 درجة. شكرا لكم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.